السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا هذا الفيديو قناه عواطف شانيل. اليوم فيديو جديد غادي نجي نهضر لكم على بيكالم اللي بديل ديال كوكليزيدال نوريسون اي انفون. صراحه دوك الكوكليزيدال كانوا اللي بفليو زوينين كانوا، ولكن تقطعوا تسيبريماو من الشركه. داروا في بلاصتهم هاد بيكالم سيبوزيتوار اللي كتكون البواطه من 6 لي سيبو. كيعطيو واحد السولاج، كيخفوا لينا الكحه، سولاج لاطو. كذلك حتى الرواح، الناس الوليدات اللي عندهم الرواح، لي زونفو الاطفال كذلك اللي عندهم الرواح، عندهم مشكل ديال الكحه، كيعطيو واحد الراحه للجهاز التنفسي. خليكم مع لا فيديو وباش نهضر لكم على هاد بيكالم وطريقه الاستعمال ديالو. طريقه الاستعمال ديالو بالنسبه للرضع ولا حديثي الولاده، يعني يقدر يدار هاد لي سيبو هادو يداروا من الاسبوع الاول للزياده. كذلك للاطفال قلت لكم يدار واحد في الصباح وواحد بالليل، يعني كل 6 سوايع واحد. هو كيساعدنا على استرخاء المجاري الهوائيه، وكيقلل لنا من تكرار السعال ولا الكحبه. كذلك كيخفف لنا السعال اللي كيكون حاد كيخفوا. كذلك الرضع اللي كيعانيوا من البرد، كيضربوا من البرد وكيتخنقوا وكيبقى النيف ديالهم انهم كيسيل. راه زوين بزاف. فيه البروبوليس، كنعرفوا البروبوليس انه كيدق لنا الكحه، يدق لنا الرواح. الرضع واللي كيكونوا انهم ضربوا من البرد في الولاده. تي زوين بزاف. يعني هذا البديل ديال الكوكليزيدال سيبو. راه كوكليزيدال سيبو وسيبوزيدال راه تقطعوا دابا من الشركه. نقدروا نعوضوهم بهاد بيكالم زوين بزاف. بروبوليس يعرفوا هو انه يسرح لنا دوك المجاري الهوائيه اللي كيكون مشكل ديال الكحه ولا كيف قلت لكم السعال الحاد. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. كيف قلت لكم بالنسبه الثمن ديالو 44 ونص. كيحتوي على 6 ديال لي سيبو. قلت لكم كيلاق لينا الكحه الناشفه والعامره، توسيش ايغاس. كذلك بمكونات طبيعيه ناتوريل. كذلك كيساعد في الامراض الالتهابيه، انا كالحلق والنيف وكذلك الكحه. زوين بزاف، جربوه لوليداتكم. الى كنتو شحال هادي كتستعملوا كوكليزيدال. هادو في بلاصه كوكليزيدال الثمن ديالهم 44 ونص. كيحتوي على 6 لي سيبو زوينين بزاف صراحه. فليو كيجيو بحال شكل فليو البروبوليس. كنتمنى من هذا الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد في موضوع جديد. كنتمنى منكم تخليو لي واحد اللايك واحد التعليق اذا عجبكم لا فيديو، تبارطاجيو القناه ديالي مع الناس اللي كتعرفوا. فضل منكم ليس امرا. خليو لي التعليق الا بتعرفوا شي، على نهضر لكم على شي موضوع اخر، على شي برودوي. مع السلامه.